بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. قد توجد هذه السوق مبرنظة نمشي نغسل السوق سيدا نحار من السانيتاء مموضة غشنا ذا نبيع والشراء ونسوى ذا غنشان الحل قاي خارق نسنو حرز زيسن نمشي ندوح غاسن دي كيس النقط باللي همين تحتاج هذه السوق كذا نجدو نتقاوم السوق غير ميزان دي كيس النقط نستاسس من نحتاج نجدو نستاسس ندير رافع أرمانيا ذا الثلاثة ندوح غاسن الناس نودي قواه كي مع الأشغال ديني كذا نشلنا الخميس قدر كيما الرئيس قيوقع إذا سلذا ومنسلم كذا مي غادي ندوح على الرئيس هذا يسلم ممكن غكينا انا شقد زعما سبدنا انا كواليتات كذا إما غنهامي تروح سطاح انا مشاني قواتني يسبد حد واحد يسبد حامي سطاح نهار مي دوسينا كنت التواليتات انا شقد سبدنا انا غنمشي نهار يوذن كتعانى نمشي نتعانى مرة هذا الكشن ماني غنخدم قد تظفر واد السوق النط السوق قاعد قائم قانا نغبي اللي قانا الافراغ ادكش الافراغ يغاسل حوما بعد نشي نسقنا عيودني غنغدي باقا شي تبعنا غودك تاسي ما مشكلو نتبع نشي غنغيودا قد تبعنا نغيو ما يجي السوق غير ما نخصو السوق في الغد البلديه وملق قائم السوق قد ساليس نخدم ملق قام غوم رئيس الافراغ ادكش الافراغ ادخلص الوثائق الافراغ وما نشي نسلمين غنخدم مين تقنينا قد ما قد شردنا نغنيشان نشي نهار اتصل المعاناتين معنا قوة التصل وينه وين شامية ما كي نغدينا الحل كي نغدينا الحل اولادنا السلفوضه غنسون الشي قنوحير ما مين دا قمشانه مين دا هذا نتولي الاشغال ويخدم حد يكسي صفا وروقي خوات سنخدم امشي انا الشي هذا غيكسي امسى مشى انا غدا غيكسي ومشانا هاد الصفغني يوذن يقدوه نغابار هذا سيوذن مارس التجاره نسلح وما تستبدني يوذن ماشي نهار قام ذا وما الجيم انايا بلا الجيم فيك اللي يخفن وام غنسلو من الجيم انايا وتجي ورثي هاني نتكيسن الحوار ديالي انا ورثي قاشود اللائحه من غتجلس اللائحه ما تقيم دغا اللائحه لي غتقيم دغا الحل كي غتدير وضعت ودرس اللائحه ولا المجلس ما دير خاصها دير غا الاعضاء ما راه كاين محاوان وتجي ثلاثه كي غيت محاوان شي ويسرق قيان غيوان تيران خانق طبوسان دا خيودات شي الناس زول الحل عندنا سنمارس التجاره غنخدم غنتجوز ما يدور يود انا ميت السوق نطاوى نصف حد يزوز يزت حد يزوز يجيس حد يتواتو في مين غافاش السلوم يوذن مره ما وين هزنوره وننومني كاين شي وانت من غير كاين الجن ديال البلديه شي انت من غير مين تقام باك الاشخاص وغنغبوا العداوه كشان الشخص الشيء انت من غير مين تقام شي لا دقه خونا انا الزماني غنعيش ناس نفغنا حنعيش حق الشارع مرات شي خدمه جيت من غير التجاري دايز انت من غير مين تقام نمشي نهزو هذا كنيش الحل نفوق انا حنخدم نمشي نقيم انايا ماليش نسيغي يمو نمشي كنغدي النضال نسيغي النضال غازات هذه سيغي وهذه اللي عاد يقوى خو مزوان شي من داك تقنامو وهذا غيتشري في شاه نمشي مركا راجع الاوراق نسان كنيش الحل او ديروا نيت واكين شاقه يوذن كافغنا الشارع يصرم غاد نمشي نصاب يوذن نهار يوذن سنوري خارق نهار السمونانه نشك ذا تجاري وسوق غير سلوان تكسانا يودان السلحيق قمشانسن وحرقي تجاري سخارق خاص كين غمو كين غمو ينا واس نتوسي بودر فضيحه مش غادي يجو تجاري للسوق والعضاعي وسيد يجن الفضيحه ينا واس نتوسي يضرب فضيحه زعما راجع الاوراق نسان هذا زعما غنفق ديما انايا اولادنا سان السوداني تا انغم وغنغم اعتقل وغنعتقل مش هالشي انا هنا ديما انايا نمشي نلقى الناس نتمنى الناس السوداني تا دي السوق النط وتجي من ميماك ومن الكاشا الحوار كذا ذو مدري لا مشينا غتسم غتكميش التحفاظ دانيتا من ميما ذو مدري لا مشينا غتسم غتكميش نتشفط نمشي المشروع مرق قائم المشروع هذا يخدم ذا ما يتجا بلانو الناس ما يتجا الرخصه ذا استكشام ما انسن ويلا بعد المشروع وهي تكان ما تكد ايش الشخصي هي تكان هو يتواسيان ايش الشخص واها قد تواسن تيمشي واقيين يدخل يتمارس التجاره ما رايزن الشخص واها يتواصل قمشانا سبيريكول هذا الفيلم ويا مشانا شي هذا غيتشرف شاه السقاق المواطنين والسلام عليكم. مشكورا الاخوان يعني المستجدات يعني الجالسين الميلفان السوق الاسبوعي سقوا منكم مثلا شين يعني يدير خدمه الناس سقوا منكم مثلا بدخل الميلفان يعني ميلفان تاس نتا ماريس سي تاس نتا كذا
وما باش يعني ماني نيوض حاليا، يعني المجلس البلدي وملي كتنقي مع تويت الحوار يعني 5 الاجتماعات اللي كيسنقى كيسنين الاجتماعات وديين الاجتماعات يعني رسميين لكن رئيس المجلس البلدي. الاجتماع الني من توزيد وعدنا انا السوق الميزان يعني باش هذا وفر المساحه مره هذا خداني نتموات باش تيجي المساحه كافيه تسيت التجار مره يعني وعدنا انا باش تقل الاناره هذيك نتفاوت هذيك المراحل هذيك حتى بلايك يعني الشاحنه ديال غيرين هذيك بلايك التاكسي باش غاسيري ترونسبور ومشاني. ومع ذلك وعدنا حتى المحضر كيسنق المحضر ومين بد تنقي لينا مره شي حتى التجار تو غنعرمازن ما مشتو كاين 15 يوم ديال عزم السوق شي التجار نعرماس الناس نلقى 15 يوم تحت مغا السوق تمارس التجاره. والمجلس البلدي نغ روح قلتي اللائحه الاسماء مره حصدتي ودان توغاهم ديال السوق باش يعني غتقم التقسيم عاوتاني جديد نوز نشين نلقى اللائحه نغشين وما كيسنقي كيسنق غتوي الحواس حسن النيه نهني واتو غادي حسن النيه يعني وغادي الحيلات يعني تغنوال الحيلات التيران خير وقت وها باش نهاراتي سقاني ودان تسكوت الانتخابات يقاداش وهذا بو السوق نشين وميد السوجل يعني اللائحه نروح غاسن باش يعني تنقيدين تغاس نساس طويلات الحوار محوا خاسنت الناس تنقيدين ما هو فق مخازن تملا إناش الخو قوان زمان قمانيني ما يمي إناش كان واحد اللي غنق المراحل إناش كانت كاين غياث من تموات قال أنا غودي ثمواه النغداني تمنوا هذه السبنان مش مساع غير الناطو قام ثمواه النغ ثمواه ثقه يخص فوس الجامعه ثمواه الدوله خذ قام ثمواه الخواص إمام شغانك يقال روح حتى لتي وثمواه الني غاد في القوه حتى لتي وثمواه يخلني غانا حنشين نساس البنيه شنو زعما حنحتل ثموات شنو جيش الاحتلال وزعما حنحتل ثموات حنحتل ثموات ميدير خص كان حنحتل تو قادر ثموات نغني قنقيد السوق شنو قارس وان تحت اللي شاف وما مش دوار شي ما مش السن قارس السوق غادي نتواجد السوق تو غادي نخدم قديم مازال عاد قائم ما يمي تو غادي من خلال يعني الدورات ديال المجلس البلدي بين قوسين شنو الدورات كيفنت يعني غير قانونيين مازال عاد واخا تشال العميل واخا انت صدق العميل باش دير تحويل السوق مازال عاد يعني السوق قائم هو السوق نقارس المسؤولين المجلس البلدي هذا خاز من السوق يا قديم داسني ولا مارس التجاره يوضا القضيه يوضا تمشوا قديما عازمت هذا السوق غيريش البديل قارس فتح السوق في وجه التجار حين ايجاد بديل ارغاها في البديل الحقيقي هذا توجد من السوق نيشان قايد الناض فايد الناض النوم انا فهمني وها يعني اكثر المراحل كذا قارخون قارس هذا فام السوق نيشان ولكن خازم السوق قسمني الشعب قال شي نوالات الناس نتقبل الناس والله ثم والله حماق يمكن غا طويله الحوار قسم يتشاهم ومع ذلك قيم غا طويله الحوار وحتى السوق هذا خازم السوق قسم يتشاهم والله حما يعزمت والله حما نخدم دايس ما يمي القانون داخل يكشي واجبوني قارس المجلس البلدي قتحمل المسؤوليه ما يميش نهار نيت واكيس نقيم غشا غادي الاجتماع كاع تو هي شي حاجه نروح ندير بعض الاخوان وحتى الكاتب الاقليمي الاتحاد العام للشغالين يحضر كيس ندير ومناقشه تنقيدنا ينتقد الرئيس الناس هما هو كيما حتى لهم هني نشقى غاري وداني نوانس حتى لهم موظفنا مني فقد حمل رئيس المسؤوليه الرئيس المجلس البلدي المكتب المسير المجلس البلدي قاقاس قمري يوقع لي شان حاجه يروحوا في نديني ودان تحملت المسؤوليه نو غنشين ولكن تحمل المسؤوليه ديما انايا الوادر هاد خصها ديني تبراتين خصها السيني قازني المجلس البلدي الله يجازيكم بخير الله يجازيكم بخير رجعت الاوراق نوم ما كيما رفضي حتى ما من الوعود الكاذبه ما من خارقنيش كنت غنعطيو الحوار نقي ماكي وباخو نجيب واخو نشري واش نحاج تقدير ما يريق لنا واش نحاج واش نحاج نتاراهم غير المراحل طاروا المراحل اللي انت لو ما خدك بومبيات هذا في نيوذن غاز السوق الثاني من المساحه قيم شني غير كافي وانا نتاع واش نحاج طبقرات ومع ذلك وفقا خمانايا الرئيس النائب الثاني النائب الرابع ومن بعد ومع ذلك وميدوس نهانيش نسجل يوذن يوزد النائب الرابع يوزد غايج اخر قداده تجاريه الناس من تقم الناس كنحصي يوذن زعما قالنا ما نغطات مارس التجاره نوضيا الناس مانا السوق سيكني وعام يغد عامين يقدر تسير على المراد ودفن الله اكبر ومن كيتقيم غتويض الحوار تقاد 15 يوم اتى في السوق فوق قراص مانا السوق عام يغد عامين قراص زعما الله يهديكم رجعت الاوراق نوم يا رئيس المجلس البلدي قد حمل غاش المسؤوليه يا رئيس المجلس البلدي ويخانس خارقشه مراقب كيما تويض الحوار قاموا راه كيش تغيبي بواحد غاد حضر السلطه اللي غادي السلطه كيش غنمحاوها ما يمي نفقزيو الثقه نكسزيو الثقه وغادي نبو الثقه وغادي نبو الامان وشكرا والسلام عليكم. السلام عليكم. نشكرك كنيو دائما كنيو ذي الميدان كيثمثوا يتناظر السوق الاسبوعي ومصنغان نهار نشي السوق كسنا نغ عدمنت سجن بطريقه عشوائيه
السبب الناس هي الكورونا يا ديوسين، الله يحفظنا ويحفظكم ويرفع علينا هذا البلاء. يوذانا قد استغل لنا السلطه تكن خانه الضغوطات بلع عن السوق بدون اي سند قانوني. السوق نغاقت عادي يخدم، السوق يازم ندير ميزان وتعذيرين ولا يسقينا ديج الحاجات تيشلوا الوعود الكاذبه. هذا هو من الكتين، هذا هو من التواليتات، هذا هو من الكمان. مي غنحق على ارض الواقع وانو في لا تواليت لا يمان ينشرب عاد بومبيات. هذوم ثنتناني ذهني ما ناقص بومبيه تواليت والو امان والو. ماني غسياد غنشملو وسخنا يفس، ماني غياز غروضو ما غزرنا قرا دي غزرني كوش ندير غادي يجي النعيب يجي العار يوذانا وكينا السدحات وكينا ديك ما والو قاع قشده نغجن سيدي مشى انا ما عجبتني ويا الله يعاونهم. هذا نغجن السازي السري غزاره زكوا غرق النار ما توجوتيات. هذا يسلك السوق هذا نغي كسير. ثاني تا نحويج هذه نحاش وزز نحويج لها بيت المرة تواليت هذه نحاش ثاني تا باش ما لاكش نرجيت تا ما جيت الميزان خصك قنا مشان. هذا حدث عذرن هذا نكش التواليت هذا نكش امان اللي قتير عن خانه وغاسن بوغانا دق السوق والزونه دي يقيم كلشي دائما عشوائي على عشوائي. صحات بروفيتشا هذه نشر رئيس مجلس البلديه ولا صح هذه بروفيتشا هذه بروفيتشا هنشين وغادي نتشد دقه تراجع من غادي راجي 8 شهور ونص نشين تراجع قيم عاد من غادي نراجع قد يوضن غايغس وغادي عاد من غادي نراجع. شال الحل يتجا مرحبا وغاسن شاد نغجن ترانكيل هكذا السوق هذا نغجن دا زيد شجاره هاد جبدنا هذا غيغزار زكوا غنحدا من توجوتيات فاقدين تلاسن السوق معتبر دا يوسن كلشي ليها قواضي نيج نحاج يوذانا ضياعنا يوذانا وغاسن بوغانا. هذا عذر ثوريقي اللي توغاسن كي نضيعن عاد من انا السوق 2011 وخصن هو عذر النهار القضيه اللي توضيعن اتراجع عن اغلط نسن اصح الغلط دز نهار على ارض الواقع عاد نلقى الغلط او دا نفك دقه وغاسن بو الغرض. الله اعلم مين وزون عاد هذيك قندي السوق الله اعلم مين وزون هذيك النادي الميزان اذا نلقى لهم مثل السوق مادام واخص هذا يسقي لا تواليت لا يجي حاجات توصيل هذا مشان قطع عشوائي هذه قيم عشوائي باش تو انا غادي تعيش ديال العشوائيه والزون هذا عندي غير العشوائيه وغاسن بوغانا ذا عذران وغاسن بوغانا كليش نحاجت وطريعين ظروفيه 8 سنين جان مقهورين وغاسن من دي غاعيشن تو تعيش السوق الاسبوعي واصل راعين بالظروف نسن وغاسن بو الغرض الجنعيبه الله تخدم يجي نلقى الجان تيخدم ديال الشوارع. ايوا الشوارع قضيه الاسواق الاسبوعيه نهار السوق مصغنغان يتمارس ديال الشوارع مره عما نهار الخميس. ايوا وذا راني واحد خدم ماني غير بحال المثال عيب وعار يجي يخدم يجي واحد يخدم يجي تجيب ديال السوق ديال الشوارع يبلع الشوارع يتجن المواطنين. السوق يتجا السوق اصيل يتكسم قادر عيب تكسد السوق تلتزم الشارع قد الصالح العام ما الصالح العام ما جا الصالح العام اذا هبنا يخرقن طبعا تشبط طبعا تفروين طبعا توبرا كيم زي المشروع ما جا المشروع اذا غني عن المشروع بعد السن تاخذ بلاكه باش تسني وذان ويجي المشروع ويتغياويين ويثيران مرات الصالح للشعب سيدي الله يعاون الشعب ان شاء الله ماذا بينا والثاني باش تقم المشاريع يمكن المشروع نشري الخواص زوينه طبعا هو غادي تكني غنغنم بلا تستافد السكينه وصغن غندا باش تقان التكوين المهني مرحبا ولكن ماشي المشروع عندنا نشان العمارات هنا وانا غادي تبنفع. ولهذا رجعت الدواسنوم عذرتي ما مثلا ضيت كنخدم وتجات بورغه توضي غس عشان الكارثه بصغنغان قد قيس بارغ عشان الكارثه لا تحمد عقباها لا بالنسبه للشين ولا بالنسبه للكنيو. شقوات جبودي فضويين شين ملكيين انا الله الوطن الملك وزارة تعطاري في هذه الزاوم وكما يميثو تبدا تعجم تندينتا وغنبول غير اخت ندينتا تعذرم خصوما تعجم. ولهذا رجعت ثوريقي النوم اما يعزم مثلا غسا يمشي انا مثيويه بالصحه والراحه ماليس المشاريع قضاء على الطماط ساعه لا يتضمر اما يعزم دايس السوق هذا نخدم اما عذرتني شاد ليها غير ميزان انا حنخدم هذه وضان غيغس وهاد الشكاري كني ويا ثمان تشكا مره ولا غيتباعد وبارك الله فيكم.